صباح الخير يا جماعة، كيفكم؟ نسياني نظارات، نسياني الطاقية، نسياني كل شي فوق، وما إلي خلق أطلع لأنه already تبللت. فنزلنا على الساعة هلا تقريبا 11، فقنا على الساعة 9، نزلنا فطرنا ولبسنا لبسنا سباحة، وهلا نازلين نسبح. ف yes، أورجيكم الأجواء. الشمس كتير قوية عشان تعرفوا قديش أنا نشيطة. مبدئيا في خيانة عم تصير، أنا قاعدة هون okay، عندكم هون لولولين، وينهم؟ هون وهون مياد وميلا، فأنا ال babysitter. الشمس كتير قوية، عم بستناها تخف مشان أنزل لأنه مو قادرة هيك أبدا أنا. وبس شوفوا princess ميلا ومياد. Hi princess، طلع طلع، الله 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 الله، شو عم تسترخي؟ الله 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 الله، شو عم تعملي؟ قاعدة. شو عم تعمل هاي؟ شو طلع طلع طلع، يا الله مياد. وبس هيك الحياة، الباقي كله فوق، مامي وتيتي فوق قاعدين، وخاله نايم ومصطفى نايم. تعالوا نشوف شعرات دودي قديش حلوين، شوفوا مثل البيج مسويهن، wow. شو حاطلع انام. Okay طلعت شوي بدي اشتري فعالية، so اشتريت هاي شو بنرميها بالمي بتنزل للارض للارض، ونحن لازم نلحقها ونطلعها. طبعا بما اني انا professional سباحة، اول ما انزل راسي ببطل اطلع، فمشان هيك جبت لالين ولولو. Okay اخيرا صار هدوء وصار فيني احكي معكم شوي، بما انه خلصنا كل فعاليات البحر. شوفوا فلت شعراتي وقاعدين هون، اورجيكم ال view قدامي. So قاعدين هون، ونحن هون ليش؟ لانه نحن في فعاليات لسه بدنا نلعبها. شايفين ال jet ski طالعين فيه، بس يخلصوا هدول الناس. ففي قصة بدي احكي لكم اياها، بدي اياكم تركزوا بال story الجاي بالقصة. Okay رح اقول لكم حادث صار معنا نحن بالبحر، اسمه حادث بحري. Okay اللي صار انه كنا راكبين بال donut، so ال donut بتكون مدورة مثل، بتعرفوا دولاب المي اللي بنلبسه اذا بدنا نطوف؟ Okay مثله، بس بيكون ملبس بقماش مشان يكون في مسكات نتمسك. شو اللي بيصير فيه؟ شايفين هذا القارب؟ هذا القارب، okay so هذا القارب بيعلقنا بحبل، يعني نحن بالدونت وهاي القارب، في حبل واصلنا بين الدونت والقارب. اللي كان صاير انه ركبنا مشان يمشي فينا القارب، وانه يعني نلف ونطير، هي بتطلع وبتنزل تروح يمين يسار، هو بيسحبنا مثل كانه عم يسحبنا. فاللي صار معنا نحن ماشيين بسرعة، اول شيء مشينا هيك يعني شوي شوي لحتى نجرب كيف الوضع. اسرع اسرع كثير كثير، فنحن ماشيين مشينا مشينا منيح وصرنا بعيد، يعني شايف قديش كبير نحن صرنا بعيد، حتى اذا كنتوا واقفين هون ما بتشوفونا. Okay so شد كثير، لعبنا وخلصنا، وقف شوي، كل شوي بيوقف ناخذ break، نحن وبالبحر وقف. Okay قلنا له يلا بدنا اقوى شيء عندك، بدنا نشوف الموت بعيد من هون، يعني بدنا نشوف قديش هي قوية، هيك قلنا له بدنا نشوف قديش هي قوية. فشو عمل هو؟ اول ما قلنا له هيك شد اقوى ما عنده بالقارب، يعني اسرع اسرع منيح هيك شد، فنحن صرنا هيك، يعني مو في موج، فالموج هيك نحن كنا ماشيين هيك فارتفعنا هيك وصرنا نمشي هيك لحتى اسرع منيح، شد كتير كتير قوي بالقارب، مشي بسرعة بسرعة، فنحن وماسكين نحن هيك كلنا هيك، هي اللعبة اصلا انه تكونوا ماسكين وهيك راجعين لورا خايفين. هو ماشي هيك، اللي صار انه مو هي مغلفة بقماش، اللي صار انه القماش انشق، فنحن ماسكين بالقماش. شو يعني القماش انشق؟ يعني المفروض نحن نطير، وهذا اللي صار، نحن ماسكين بالقماش. هو اكمل لكم شو صار. Okay بعد ما انشق، okay so هو انشق هيك، يعني نحن ماسكين، هو انشق من قدامنا، انا شفته هو عم ينشق قدامي، انشق وما لقيت لكم غير لانا صارت وين؟ باخر البحر، ولين باخر بالطرف الثاني من البحر، وخاله بالطرف الثالث من البحر، يعني كل واحد راح بديره. وانتم متخيلين سرعة القارب قديش؟ القارب كان كتير كتير سريع، فهو سريع، نحن انشق معنا، فانا دغري طرت لورا، لين طارت هيك لانه كانت على جنب، وخاله طار هيك، انا كنت قاعدة بالنص. اول ما انشق انا شفته هو عم ينشق، فانا عملت لانه انا ما بعرف اسبح بدون ما اسكر انفي، بحس كل الدنيا بتفوت بانفي. فعملت هيك وقعت، بس بلعت بتمي يعني. وملح، وانا ما كتير بستلطف البحر. انا بستلطف البحر انه لما اكون قاعدة عليه اشم هيك هواء نقي، امشي من على الشط، بس انه افوت جوات ولا لا. فلما انشق نحن كل واحد راح بديره، خاله اول واحد طلع، فقعد وين لانا وين لين هيك يتاكد علينا، شافنا طالعين. انا يعني جنيت ابكي، صرت ابكي، صار وجهي اصفر، مبطل في ملامح، وصرت ابكي على الاخر واعمل ليش؟ لانه انا كثير بخاف من الاسماك الخطيرة، بخاف من القرش، بخاف من الحوت، بخاف هيك. ففي لافتة برا مكتوب عليها انه انتبهوا في اسماك خطيرة. انا جن جنوني جوا، ابكي ابكي، قالوا لي بس يا لانا. وال life jacket طلع لهون، طلع يعني من كثر ما كبير صار هون، يعني طلع بطل وجهي مبين. فلين تشده لتحت، قال لي لين بكفي تشديني لتحت، هي عم تشد الجاكيت لتحت. في فيديو صورته كمان رح احط لكم اياه، احضروه. لما بعد ما طلعنا بالقارب، so لما وقعنا بنص البحر اجى بالقارب الكبير طلعنا ومشينا. كثير موضوع بضحك، حبيت اقول لكم اياه، مع اني كنت عم اموت عن جد، لا اسوأ حالاتي كنت، لانه عن جد عندي فوبيا من هالاشياء انا. وبس رح احط لكم الفيديو وهي الحادث السريع صار. okay guys، مثل ما شايفين هلا نحن بنص البحر. اللي صاير انه كنا راكبين الدونت، اذا عندي صوره إلها او فيديو ركبناها قبل بمرة بحط لكم اياه. اللي صار انه انقطعت فينا كلنا، وقعنا بنص المي، يعني انشقت خلص. نحن صار يعني نحن طرنا، كيف هيك بتكون ماشي، طرنا وقعنا بالمي وهي هاي انشقت خلص. فقالك ليش؟ لانه كان كثير كثير مأسرع، ما بتتخيلوا قديش كانت صعبة. شو اشكالنا؟ هلا اكثر واحد خاله مبسوط، مع انه انا شفت الموت وكنت خايفة انه يطلع لي قروش واسماك مخيفة، وصرت ارجف وابكي مثل الهبلة، بس انه يلا خلصنا المغامرة، المهم انبسطنا. طالعين هلا على ال jet ski، دورنا. جبت ال life jacket، هاي لينو خالو ولولو. احنا هذا الثاني النا، so معنا نص ساعة نلعب، يعني في ربع ساعة نص ساعة، احنا اخترنا نلعب نص ساعة عشان نخلص ونطلع ناكل. انا بحب الرحلات بس اكل. oh my God، wow وش كويس.